لما الواحد يكون مدلل يكون شوبان، بيكون مفكر حاله كتير شوب، بس تكون درجة الحرارة تقريبا 27. من الشوب بنسوي مثلجات التوت. تعالوا معنا اليوم رح نسويها. هاي بنسميها هون اسايي بول. الاسايي نوع من انواع التوت او هدول الفواكه البرية اللي كتير ممتازة للصحة. بسموها سوبر فود. كل الشغلات رح نحطها سوبر فود. بس هي هاي بلشت بأمريكا الجنوبية وجابوها هون، وصار قد ما هي مشهورة إلها محلات خصوصية بتسوي أسايي بولز أو أسايي درينكس. وممتازة ممتازة إلك، ممتازة صحتك وبتبوردك. فرح نبلش اليوم نسويها. احنا بنحب نحط اشياء تانية غير طبعا الاساي نفسها. بهاي الناحية جبنا ليمونة، غسلناها، شقحناها نص. رح نحطها زي ما هي مع القشرة تاعتها. كيف الواحد ببشر الليمون نفس الاشي. البرتقان ما بنعمل هاي الحركة لانه القشر تبعت البرتقان بتمرمر. تجيب الخلاط تبعك بتحط فيها البرتقان. انا بحب احط البرتقانة زي ما هي، ما بحب اعصرها. اذا بدي اعمل أساي بول اشي نوكله يعني، وتحط الليمونة زي ما هي، ما بتفرق معنا حتى الموضوع البزر. كله بالاخير رح ينخلط وما في اشكالية في الموضوع. هاي بتشوف هون، هاي خلطناها. بنبلش اول اشي بهدول اللي بيطلعوا منها عصارات كتيرة، ما بنصفيهم زي ما هي ممتازة. والأساي بتيجي مفرزة هيك، تقدر تجيبها طازة إذا بصح لك، بس إحنا صراحة عنا ما بتيجي غير المفرز. تقدر تشتريها كمان بطريقة تانية، بس إحنا هذا هو اللي بنشتغل فيه. المهم تمسكه زي ما هو مفرز وبتزته. بنحب نحط الفواكه البقية برضه مفرزة، أنواع التوت، أنواع فراولة إذا كان عندك. إحنا هون حاطين البلوبري، وبعدين الرازبري، وآخر إشي بتسكرها. مرات بحب أحط شوية نعنع، بطلع نكهة كمان زاكية. وبتخلطه وبنخلطه شوي شوي مشان العصير يندمج مع التلج، لأنه كل هدول الفواكه كانت مفرزة. وشوف ما أحلاه. يا سلام. ببورد قد ما هو بارد. بتقدر تحط عليها جوز الهند، توت العليق، توت أزرق بري اللي هو بلوبري، شوية فراولة، شوية موز، توت الجوجي. طبعا ما تسألوني بالعربي شو يعني. وآخر شي جرانولا. وهي الجرانولا هون بنسويها مشان تشوفوا كيف تقدر تسووها. بعد ما تطلع الأسايي هو مع خلطة العصير، حطه بأي زبدية بتحبها. هاي هون رح نعمل لكم أشكال مختلفة. نمسك شوية جوز الهند بتزته. طبعا بدنا نظفت وراها طوالي عشان عارفة انها كبت وراحت تنتين وعشمال. لو شفت البهدل اللي اكلناها احنا، لا ما عرفنا نسوي هذا. هاي حطينا هون التوت او هذا البلوبري. هذا البلوبري غير عن اللي استعملناه. هذا بلوبري للاكل اصغر شوية. برضو عضوي وايلد، يعني مجنون بري. المهم تمسك هذا كمان برضه توت الجوجي منشف، شوية موز، حطت عليه كل اشي، ما خلت ولا مادة يعني. صراحة جا بالي هلا صرت اكل منه هذا، بس ما عندنا خلصناه. وهي كمان اشكال تانية. كل واحد بحط الاشياء اللي بحبها فوقيه. انا صراحة حتى في مرات بحب اشربه زي ما هو بدون ما احط ولا اشي عليه. اذا بتستنى شوي بدوب التلج، ببطل بصير مرق اكتر، وبتشربه شراب. وبرضه كتير زاكي، وبرضه ببورد. اذا بتتركه بالثلاجة برجع بمسك اكتر. فيعني حسب ايش انت بتحب اعمل فيه. شوف الفن على الشمال انت. شوف حبة حبة الفراولة. بس على اليمين حلو كتير يعني. بلاش ما نذل الموضوع. حط التوت الازرق. هيو شايفينه مفرز، توت ازرق صغير بري وعضوي. وهي جرانولا على اليمين. كل واحد من الصغار عنا بحب شكل، عملنا لهم كل واحد زبدية لحاله مشان نقدم لهم اياه. هاي مكيف وهم قاعدين بيلعبوا كل الصغار. طبعا اكلوها وهم بهالمية ولا قابلين يطلعوا من الشوب. طبعا لما خلصوا ما بدنا نحكي، كان شكله زي كأنه صار في جريمة فواكهية، واستمتعوا فيها وصحتين.
يا شباب.